برنامج. وياكم سكانجر من قناة سكانجر جيم. اليوم اجيتكم فيديو جديد، هذا مو فيديو، حلقة نوريكم هذا ال TeamSpeak. ويانا هذا صديقنا الحبيب. هلا هلا هلا. يلا، شلونكم شلونكم شباب؟ طبعا اليوم معاكم حسن، واليوم راح نوريكم server خرافي مال TeamSpeak، server جميل متكامل، server متكامل، كل شيء فيه وال server مرة خرافي، طبعا اللي هو server World Arab Gaming. طبعا راح اخلي الحين اصدقائنا يوريكم ال server كله. يلا الحين شوف، ابغاك توريهم منطقة البوتات، وريهم اياه. هاي في القرآن الكريم. وطبعاً ميكس شباب راديو. ايوه. Vocal House، راديو اوروبا، وهاي welcome. المهم طبعا شباب هذني، المهم طبعا شباب هذني البوتات، اللي هو القران الكريم اذا واحد يبغى يسمع قران، وثلاث بوتات الاغاني، اغاني عربيه، اغاني اجنبيه، يعني مختلف انواع الاغاني. المهم وطبعا الحين راح يوريكم ال server كله وتشوفون الرومات وتشوفون كل شيء فيه. يلا وريهم ال server كله. الله، هذا هو من الأول إلى الأسفل. وطبعا ان شاء الله راح هذا يعجبكم هو إحنا. ال TeamSpeak شباب. وطبعا ما ننسى اهم شيء اوريهم ال set server group. طبعا الحين راح يوريكم الرتب كلها اللي موجودة بال server. طبعا الرتب مرة خرافية طبعا. وفي كلانات هون. وان شاء الله راح يعجبكم هذا TeamSpeak شباب. okay، هذول ايوه هو الرتب. ومو بس هذول. كفو عليك. الحين خلصنا كل شيء طبعا. ومو بس كذا شباب، طبعا هذا TeamSpeak مرة قديم، ومو بس كذا، مشهور يعني بكل هاي، بس تكتب اسمه في الجوجل يخرج لك. المهم فشباب نبغى دعمكم هنا في TeamSpeak، ومو بس كذا، وكمان هذا ال server في server لعبه CS:GO، اللي يبغى يدخلها طبعا ال IP مال server CS:GO راح تلقوه فوق room welcome. ومو بس كذا يا شباب، وطبعا هذا ال TeamSpeak بسبع IP ات. ان شاء الله حنحط لكم لو اثنين لو اربعة كذا. okay شباب، ولحد هنا نخلص الفيديو، انت اختمها بعد خلاص. وهون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like، subscribe، وكان معاكم اسكندر، مع السلامة.